السلام عليكم طلاب، شلون الصحة؟ عطلة سعيدة إن شاء الله، والله يبعدنا الشر. بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا لهذا اليوم هو Cholesterol Metabolism, presented by University of Al-Amin, Faculty of the Medicine, Department of Biochemistry, lecture for Cholesterol Metabolism, second stage or second year. Number 1. What is the meaning of cholesterol word؟ يعني إذا نشوف كلمة cholesterol يجي إحنا نفصلها، نقول choly meaning bile, سترول salt, all alcohol. It's widely distributed in the human body. Okay, in man 70 جرام. Okay, total about 140 gram of cholesterol is available, which is roughly distributed as 3 gram in the brain. يعني 140 تبدأ تتوزع 13 أو 30 gram in the brain and nerves, 30 gram in muscle, 30 gram in adipose tissue. Okay, 12 gram in the skin, 10 gram in the blood, 10 gram in liver and spleen, 5 gram in bone marrow, and 3 gram in digestive system, and 2 gram in adrenal gland. Okay, this is the structure of cholesterol. Cholesterol consists of 27 carbon atoms موزعة كمان بالشكل الأدنى. تمام؟ يتكون من قد 4 rings A, B, C, D. One hydroxyl group. This is one hydroxyl group at third position. إذا الرقم 1 2 3 at third position OH group. Double bond between carbon atoms 5 and 6. Yes, this is double bond. هاي آثرة مزدوجة تصير ما بين ذرة كربون رقم 5 ذرة كربون رقم 6. نجي ب 8 كربون سايد تشين 8 كربون سايد تشين 1 2 3 4 5 6 7 8 معناها 8 كربون سايد تشين. احنا شو نسميها؟ بيتا اوردينيتد. هاي مرتبطة بمن؟ كربون رقم 17. Okay, this is structure or characterized of structure of cholesterol. Functions of cholesterol. What is the meaning of function of cholesterol? Cholesterol, it is very important in the human body when enters in structure of cell membrane. Number 1 هو يدخل بتركيب السيل membrane. احنا مثل ما نعرف ومثل ما شرحنا سابقا الكوليسترول هو انفاطاتيك. معنى انفاطاتيك انه هو الهيد مالته بولر والتيل نون بولر، ولذلك هو موجود بالسيل ممبرين، وهذا ينطي فلويديتي وهذا ينطي فلكسبيليتي للسيل ممبرين، وبالتالي ايش راح يكون؟ راح يكون النيوترينتس اكروسنج سيل ممبرين. هذا كفكشن بالسيل ممبرين. تمام، لان هو انفاطاتيك. بالاضافه علما للفوسفوليبيدز also الفوسفوليبيد هو انفاطاتيك. انفاطاتيك معناه الهيد بولر هيدروفيليك، بينما التيل نون بولر هيدروفوبيك. اما بالنيرف كوندكشن فالكوليسترول يشكل لاير وين on the nerve fiber، وبالتالي هو protective function for nerve fibers. Okay. Number 3. Bile acids and bile salt are derived from cholesterol. احنا هذا الشيء شارحه سابقا، اللي شرحنا اول محاضرة وقلنا لازم الليبيد يصير لها digestion and absorption، وهذا يحتاج الى ماي سيلز، والماي سيلز من يشكلها؟ البايل سولت. ولهذا الشيء قلنا البايل سولت هي derived from cholesterol. اما ستيرويد هرمونز تمام، الجلوكوكورتيكويدز، اندروجين، اوستروجين، كل ذني الهرمونز هي derived from cholesterol. بالإضافة للفيتامين D3 is also derived from cholesterol.
So 7 dehydrocholesterol very important. Esterification. إذا نرجع هسه للستركتشر اوف كوليسترول، إذا نستبدل مجموعة ال OH فاتي أسيد راح يطلع الستركتشر هو كوليسترول أستر. كوليسترول أستر. واللي دائما أني الكوليسترول اللي آخذه أني بالدايت هو كوليسترول أستر، وهسه هاي راح نشوفها. تمام؟ شلون يصير استريفيكيشن؟ شلون يصير استريفيكيشن؟ بكل بساطة يصير استريفيكيشن، تمام، بولي انساتوريتد فاتي اسيد راح يصير له استريفيكيشن وين؟ بمكان من قلنا؟ بمكان مجموعة ال OH، وبالتالي راح نسميه كوليسترول استر، ولهذا esterification. OH group of cholesterol is esterified to fatty acids to form cholesterol ester. This esterification occurs in the body by transfer. انقل polyunsaturated fatty acid مويتي، تمام، حتى اني انقله. منين هذا انقله؟ باي بواسطة من؟ سمعنا باللانكفين كوليسترول اسيد ترانسفيريز. This is very important. تتذكرون من قلنا احنا باللايبوبروتين من يبدي يفقد اني عندي التي جي ويفقد بعض الكوليسترول، شلون اعوضه؟ حتى keeping احفظ على structure of lipoprotein by converting of cholesterol to cholesterol ester، ويبدي ينحفظ بالكور of lipoprotein، وبالتالي اني احفظ على structure of the lipoprotein. هذا من يحول للكوليسترول لكوليسترول استر؟ by the enzyme لانكفين كوليسترول acid transferase. Absorption of cholesterol. Cholesterol ester present in the diet. إذا in the diet اللي أنا أخذه هو cholesterol ester، تمام، cholesterol ester present in the diet. hydrolyzed cholesterol esterase. بالتالي وين يتحلل؟ إلى free cholesterol، والفري cholesterol وين يدخل؟ للبايل أسيد وبايل سولت اللي يشكل المايسيلز. وين يصير هنا الكوليسترول؟ بالاوتر اتس كوليسترول، يبدي ينصهر بالانتروسايت الميوكوزال سيلز، تمام لا لا، وبالتالي يتحرر الكوليسترول. الكوليسترول ايش راح يصير له هنا؟ ري استريفايد، يعني شنو يرتبط ويا فاتي اسيد؟ وين؟ بالاو اتش، تمام لا لا، وبالتالي شو يتكون؟ كوليسترول استر، ويبدي يتجمع وين الكوليسترول استر؟ بالكيلو مايكرون. وشرحنا بالبداية شلون يصير الليبيد ترانسبورت. بالبداية شو يشكل عندي؟ قلت لي دكتور يشكل عندي كيلو مايكرون، كيلو مايكرون ترانسبورتد تو بيريفرال تيشوز حتى تبقى تيجي. أول ما تتكون الكيلو مايكرون فروم سمول انتستين شو نسميها؟ ناشنت كيلو مايكرون، ينضاف لها أبا بروتين شو نسميها هنا؟ ماتشور كيلو مايكرون. تبدي تفقد التي جي مالتها، تبدي تفقد sum of cholesterol، تتحول إلى كيلو مايكرون ريمننت، والكيلو مايكرون ريمننت الريسبتور مالتها على الليفر. what is the function of the cholesterol in the liver؟ بالليفر هسه تقول لي دكتور حتى ساينثيسيس بايل أسيد بايل سولت اللي تنخزن بالجول بلادر. It is very important in the digestion and absorption of the lipid. Okay, good. Biosciences of cholesterol. كل النيوكليوس سيلز، معناها كل الخلية اللي بيها نيوكليوس هي من الممكن أن تخلق لي كوليسترول، تمام. all nucleated cells okay are synthesized in cholesterol also بالarterial walls. endothelial cells nucleated cell إذا can be synthesis of cholesterol. بس الميجر sites of synthesis of cholesterol are the liver, the renal cortex, testes, ovaries and intestine. This is very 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 important. liver، تمام لو لا؟ okay. all the nucleated cells can synthese cholesterol، بس الميجر سايت liver، ولازم نعرف ليش بالليفر. adrenal cortex liver لأن حتى أخلق الستيرويد هرمونز، testes حتى أخلق الستيرويد هرمونز، ovaries حتى أخلق الستيرويد هرمونز and so on. The enzymes involved in the synthesis of cholesterol are partially located in the endoplasmic reticulum and partly in the cytoplasm. تعرفون شنو endoplasmic reticulum؟ are cellular compartments
Okay, endoplasmic reticulum, roof endoplasmic reticulum, and partly in the cytoplasm. هسه راح نعرف خطوات شلون يتخلق الكوليسترول. Number 1 step 1 تخليق الكوليسترول biosynthesis of the cholesterol. بالبداية حتى يتخلق عندي كوليسترول لازم عندي substrate for cholesterol synthesis. substrate هنا هو منو؟ هو الاسيتايل كوانزيم A. إذا نروح نشوف منو؟ عافية نروح نشوف الستركتشر. ستيب 1 اسيتايل كوانزيم A. هذا اسيتايل كوانزيم A. with the acetyl coenzyme A بواسطة اسيتو اسيتايل كوانزيم A ساينثيز تطلع لي اسيتايل كوانزيم A واحدة يتحول إلى اسيتو اسيتايل كوانزيم A. هاي احنا شو نسميها؟ الخطوة الأولى. 2 molecules of acetyl coenzyme A condensed تتكثف تمام to form aceto acetyl coenzyme A. وهذا التفاعل بينا نشوف سايتوبلازم. إذا أكو أنزيمات بالسايتوبلازم. واحد من ذن الأنزيمات هو الأسيتو أسيتايل كوانزيم A ساينثيز. أما الخطوة الثانية نروح للشكل. الخطوة الثانية ستيب أسيتايل كوانزيم A يتحول إلى HMG كوانزيم A. هاي الخطوة مهمة اللي هو بيتا هيدروكسي بيتا مثل جلوترايل كوانزيم A. فشنو المختصر مالته؟ HMG كوانزيم A بوجود أنزيم HMG كوانزيم A synthase. This is step 2 in biosynthesis of the cholesterol. هسه لوين؟ أرجع لستيب 2 production of HMG. هنا جاي أترجم اللي موجود بينا بالمخطط. A third molecule of acetyl coenzyme A condense with the acetyl coenzyme A. معناها بهاي الخطوة لازم تجيني دخلت لي acetyl coenzyme A وحدة ثالثة لأن ذن اثنين وحدة ثالثة. شو الثاني؟ ثاني بيتا هيدروكسي بيتا مثل جلوترايل احنا نسميه HMG coenzyme A. لحد الآن تمام. اوكي الخطوة الثانية this is the third molecule of acetyl coenzyme A condense with the acetyl coenzyme A to form beta hydroxy beta methyl glutaryl coenzyme A. هذا من يشكل؟ من third molecule of acetyl coenzyme A. The enzyme is هو HMG coenzyme A synthase. الخطوة الثالثة كلش مهم تركزون على الخطوة الثالثة. ليش؟ لأن هي right limit step in the cholesterol synthesis. انزيم هنا كنترول اللي يسيطر عليه نسميه HMG coenzyme A reductase. معناها شنو الرايت ليميت ستيب انزيم؟ سؤال. What is the meaning of right أو limited أو أنا أسميها هذا أسميه شو نسميه احنا؟ نسميه HMG coenzyme A reductase. right limit step enzyme HMG coenzyme A reductase. معناها أنا إذا أسوي كنترول على الباثوي اللي هو biosynthesis of cholesterol عن طريق هذا الانزيم، إذا أسوي له inhibition راح يبدي يصير عندي stop all pathway. إذا أسوي له stimulation راح يبدي يستمر عند البايوساينثيسيس اوف كوليسترول. ولهذا شو نسميها؟ رايت ليميت ستيب انزيم. هذا الانزيم وين موجود؟ بالاندوبلازميك ريتيكولوم، عكس الانزيم الاول اللي هو اسيتال كوانزيم اي او اسيتو اسيتال كوانزيم اي ساينثيز اللي هو وين موجود؟ بالسايتوبلازميك. هذا الانزيم وين موجود؟ بالاندوبلازميك ريتيكولوم. اذا نرجع لوين هسه؟ للمخطط نفسه. هاي الخطوه اسميها الرايت ليميت ستيب انزيم. شوف بيتا هيدروكسي ادخل له الناد بي اتش اخذناها. It is very important in the synthesis of the lipid, for example fatty acid and cholesterol. وبالتالي حولت هذا ال HMG coenzyme A الى ميفولونيت اللي هو 6 كربون. ميفولونيت 6 كربون. تمام.
لهنا الخطوة مهمة. هذا أنا أهم شيء أول 3 خطوات. أما الخطوة الرابعة فالميفولونيت successfully phosphorylated to phosphomethylonate and pyrophosphomethylonate. هاي الخطوة الخامسة والخطوة السادسة. تمام. إذا تريدون تترجموها يعني أنا ما راح أركز على ذن الخطوات، أنا أريد من عندكم الخطوات الثلاثة الأولى، وأهم شيء هي الريت أو أسميها أنا الريت ليميت ستيب انزيم اللي هو HMG كوانزيم ايريدكتيز. ولهذا السبب أنا من أنطي بريك تمام حتى أبدي أختزل أن نسميها واحدة من الستاتين أدوية احنا نسميها الستاتين. ايش تستهدف؟ HMG كوانزيم ايريدكتيز. تمام لو لا؟ هاي مهمة. زين هسه ميفولونيت يتحول إلى 6 فوسفوميفولونيت بوجود انزيم كاينيز. تمام. ستيب بي وستيب سي وستيب دي كل ذن الخطوات 4 يقودن لي إلى ايزو بنتونايل بايروفوسفيت. ايزو بنتونايل بايروفوسفيت بعدني اني وبالتالي ايزو بنتونايل بايروفوسفيت. ستيب 5 اي بي سي تمام لو لا تقود لي الى حتى الدي تقود لي الى مركب نسميه سكوانين. السكوانين بالخطوة 6 يتحول سكوانين ايبوكسايد، والستيب 6 يتحول الى لانزوسيترول وبعدين زايموسيترول وبعدين ديموسيترول وبعدين كوليسترول. It's very important. أنا كل خطوة من ذن الخطوات شارح لكم إياها. Condensation 5 كربون سكوانين، Crystallization سكوانين بيوكسيد، وراها إلى لانسوسيترول، ومن ثم زايموسيترول، ومن ثم ديموسيترول، وبالتالي أنا راح يشكل عندي الكوليسترول. ذول العلماء تمام اللي أمامكم هم مكتشفين أجزاء، يعني كل عالم مكتشف جزء من الباثوي. هذا من أقول NP معناها نوبل برايس، حاصل على جائزة نوبل. كل واحد من ذول العلماء مكتشف فت بارت من هذا الباثوي. تمام. اوكي this is pathway for cholesterol biosynthesis. هسه سؤالي هنا المحدد كلش، أنا شلون أسوي regulation of cholesterol synthesis؟ يعني شنو معناها regulation؟ يعني regulation أني شو كنت يبدي يتخلق عندي كوليسترول وما يتخلق عندي كوليسترول. خلينا نشوف شلون. تمام. regulation أعطي transcription. أي شنو transcription؟ أني أهم نقطة أجل الريت ليميت ستيب انزيم اللي هو HMG كوانزيم A ريدكتيز. شو يقول هسه؟ احنا نعرف سامعين بالجين اكسبريشن. معناه شنو؟ يعني انا عندي جين ومن ثم هذا الجين اسوي له عمليه نسميها ريبليكيشن، ترانسكريبشن، بعدين ترانسليشن، بعدين البرودكت هو منو انا عندي هنا؟ هو البروتين اللي هو منو عنده بهاي الحاله؟ HMG كوانزيم اي ريدكتيز. معناها اني بكل بساطه إذا عندي sufficient كوليسترول بالخلية، كمية كافية من الكوليسترول بالخلية، شو راح تصير؟ هل عملية الترانسكريبشن of the gene شو يصير بها increased or decreased؟ لا suppressed بهالحالة، لأن كمية كافية من الكوليسترول بالخلية، وبالتالي راح شو يقول؟ يصير suppression معناها قمع وين؟ بالcellular synthesis of the cholesterol، وبالتالي cholesterol synthesis is decreased. بس when cholesterol in the diet is low يبدي ينخفض، لا عملية transcription rate increased، وبالتالي HMG coenzyme A level increased، فيصير increased stimulation of the cellular synthesis of cholesterol، فcellular cholesterol is increased. covalent modification. شنو covalent؟ سامعين بالshort term regulation covalent modification of the enzyme cyclic AMP kinase، يعني phosphorylation و dephosphorylation. أغلب الأنزيمات بالجسم إذا صار لها covalent modification by phosphorylation
وديفوسفوريليشن معناها دا يصير بها inhibition or stimulation. واغلب الانزيمات من تصير لها عمليه فوسفوريليشن اذا تصير inhibition. ليش؟ لان راح يصير change conformation of the enzyme، فالفكشن مالته راح تبدا تقل. ولهذا السبب واحد من هاي الانزيمات اللي هو HMG coenzyme A reductase راح تصير له عمليه فوسفوريليشن، فمن صار عمليه فوسفوريليشن تحول الى inactive. بينما اذا صارت عمليه ديفوسفوريليشن اسحب مجموعه الفوسفيت من عنده راح يتحول الى active. فهذا شو نسميه؟ short term regulation. بينما على مستوى الترانسكريبشن انا ايش اسميه؟ long term regulation، لان تحتاج، شوف الشورت تيرم هاي يحتاج الى لحظات، دقائق، ساعات، بينما عمليه ترانسكريبشن تحتاج الى ساعات or days، ايام. ها زين، نجي انسولين and thyroxine increase activity HMG coenzyme A reductase. تمام، هاي كلش مهمه لازم اني اعرفها. cortisol and glucagon decrease its activity. تمام. الدرج levostatin, other statin group or the drug are competitive inhibitors of HMG coenzyme A reductase. ولهذا السبب then the drug used in clinical practice to reduce cholesterol level in the blood. وهذا فشي كلش مهم. ها تمام، انطي ستاتين من واحد اروح اسوي له ليبيد بروفايل والقى مستوى الكوليسترول عالي عنده، LDL عالي عنده، TG عالي عنده، لازم هنا انا ايش انطي ستاتين. فالستاتين لازم انا اعرف ايش يسوي الستاتين. يروح الستاتين لهذا الانزيم رايت ليميتستيف انزيم، راح يبدا يسوي له انهبيشن، وبالتالي يتوقف تخليق الكوليسترول. هذا جين ترانسكريبشن ترانسليشن انزيم باور. فالكوليسترول من الليفل مالته يكون عالي، الترانسكريبشن ما راح تصير والانزيم ما راح يتخلق. بينما اذا السيلولر كوليسترول لو، لا، الترانسكريبشن ريت انكريزد، ترانسليشن ومن ثم انزيم HMG coenzyme A reductase increased. بالاضافه مثل ما شرحنا انسولين وثايروكسين is هي activated of the enzyme، على العكس من الجلوكاجون والكورتيزول والستاتين inhibits it، معناها ثبط هذا الانزيم. cholesterol pool and cholesterol metabolism، هذا مهم جدا. cholesterol أو the total body cholesterol content varies from متغير 130 إلى 150. ليش؟ LDL low density lipoprotein transport cholesterol from the liver to peripheral tissue، هذا فشي قديم ونعرفه. HDL transport cortisol from the tissue to the liver. cells or extrahepatic tissue take up cholesterol from the LDL، وهذا الشيء احنا نعرفه. free cholesterol release within the cell as the following. وين يروح؟ يعني جت ال LDL مشكور ودت لنا اياها للاكستراهيباتيك تيشو. مو ال LDL من تتخلق؟ من الفي LDL. الفي LDL من اواخر التي جي مالتها يبقى كوليسترول نسميها LDL. فال LDL من تبدي تنقل كوليسترول داخل الخليه. شلون تنوخذ ال LDL بالخلايا؟ شو نسميها؟ ريسبتر. فشو نسميها؟ نسميها اندوسايتوسيس، ويدخل الكوليسترول. كوليسترول وين يعني؟ اما يروح للسيل ممبرين لان هو جزء عالي من السيل ممبرين كومبوننت از كوليسترول. تمام. اما يروح ستيرويد هرمون خاصه بالادرينال كورتكس وجونادز، يعني مثلا كورتيزون، مثلا الدوستيرون، مثلا اوستروجين، مثلا اندروجينز، كل ذني اوكي هن مشتقات من الكوليسترول. فالكوليسترول مهم. او استريفيكيشن ويا saturated fatty acid and stored in the cell. enzyme acid cholesterol acid transferase help in the reaction، معناها هو يجيب saturated fatty acid وين يدخله بمن؟ بمجموعة ال OH، فوين يحوله؟ إلى كوليسترول أستر ويبدي ينخزن. مرات يصير له استريفيكيشن ويا polyunsaturated fatty acid by the action lanthine cholesterol acid transferase and incorporated in HDL. فولهذا السبب أنا يقول لك دائما أخذ polyunsaturated fatty acid
لأن يصعد الليفل مال ال HDL اللي هو good cholesterol. why؟ لأن البولي unsaturated fatty acid راح يصير له esterification مع الكوليسترول بمكان ال OH، وبالتالي يتحول إلى كوليسترول أستر وincorporated to HDL اللي بدورها transport cholesterol from peripheral tissues to the liver for excretion. ولهذا دائما ينصحون انه اخذ اني اوميجا 3 اوميجا 6 لانني بولي unsaturated fatty acid، تمام، حتى يتجمع بالاتش دي ال وبالتالي يرتفع الليفل مال الاتش دي ال compared with the LDL. هسه cholesterol and cardiac disease. Level cholesterol in the blood is related to development of atherosclerosis. هسه الميكانيزم مال الاثيروسكليروسيس ان شاء الله نيكست اني اخذ لكم اياها واشوفكم اياها. هي بكل بساطه انه اني الاندكس مال الكوليسترول بالبلد هو LDL. من يبدي يصعد الليفل مال LDL، تمام لو لا، تصير له عمليه احنا نسميها اوكسيديشن، وبالتالي هاي من تصير عملية اوكسيديشن تبدي تتكون اندوفوم سيل، ومن ثم تبدي تتكون البلاك وتسبب الاثيروسكليروسيس. فد ميكانيزم هي كلش بسيطة، بس نقطة واحدة مهمة انه LDL is the risk factor. high level of LDL in the blood يعني cholesterol in the blood is the هو risk factor for developing of atherosclerosis or cardiovascular accident and heart attack. It's a formation of bile acid. Bile acids are synthesis in the liver from cholesterol contain 24 carbon atom. High formation of bile acid. احنا قلنا what is the function of bile acid؟ اول نقطة هي شو تسوي؟ facilitates يعني تسهل عملية digestion and absorption of the lipid. فهي من مشتقة من الكوليسترول، بس المشكلة تختلف عن الكوليسترول بها 24 كربون atoms. A reaction summarized. Cholesterol hydroxylated at 3-7 12 position. تصير له عمليات مجموعة هيدروكسيل، وراها اسحب 3 كربون من ال 27 ايش قد يتحول الى 24 كربون conjugated with the glycine or taurine راح يتحول من البايل اسيد الى بايل سولت. كلش كلير. زين هسه secretion into small intestine. In the intestine, deconjugated and removal of hydroxyl group. Formation bile salt هو هاي البايل acid conjugated with the glycine taurine form bile salt. Function bile salt digestion of the lipid. They can form molecular aggregates micelle which print about absorption of the lipid. وهذا الشيء احنا شارحين والمفروض نقول للدكتور كلش كلير عندنا. تمام. زين structure of primary fatty acid اذا تحسبون 24 ذرة كربون بيها مجاميع OH ب 12 و7 ومجموعة 3. شوف هسه تقول لي وين دكتور هنا تصير عملية شوف هنا اقروها، هاي احنا نسميها تشينو ديوكسي كوليك اسيد، هاي برايمري، بينما هذا احنا شو نسميها؟ هذا كوليك اسيد، هذا تشينو ديوكسي كوليك اسيد. تصير استريفيكيشن ويا جلايسين اور تيورين تتحول الى بايل سولت. طلاب المحاضرة هي انتهت قدر الامكان ان شاء الله في همنا المحاضرة. انا بنهاية كل محاضرة انطفت سيلف اسسمنت، حاولوا ان تحلوه لان هذا السيلف اسسمنت هو كلش مهم ويجيكم بالامتحانات اجزاء من عنده تيجي بالامتحان، فارجو من عندكم ان تركزون عليه تقروا بتأني، واعتقد هو فشي كلش بسيط. How many carbon are present at HMG coenzyme A؟ روحوا شوفوا وش عندك، ايش قد بي كربون بال HMG coenzyme A، شوفوا المخطط وشوفوا الستراكشر وطلعوا لي كم ذرة كربون. زين which of the following is major point regulation of the pathway of cholesterol؟ مو شرحنا عليها هاي HMG coenzyme A synthase low reductase low pyruvate kinase، شوفوها انتم. زين which of the following is integral membrane protein of endoplasmic reticulum؟ تتذكرون قلنا اكو انزيمات موجودة سايتوبلازميك
واكو انزيمات موجوده اندوبلازميك ريتيكولوم. منو من ذني الانزيمات هو موجود بالسموث اندوبلازميك ريتيكولوم؟ شوفوا من هو. تمام. Which of the following is the false about lipid? They are either strongly hydrophobic or empathic. They are more soluble in water. They are insoluble in water. شوفوا لي اياها، طلعوا لي اياها. Which of the following is a storage form of the lipid? أسئلة كل سهلة. Which of the following fatty acid has 16 كربون أتوم؟ شوفوا لي اياها. تمام. وهاي الريفرنس اللي يحب أي مصدر اوكي هو موجود يدخل عليه، موجودة نفس المعلومات. thank you very much. محاضرة تنتبهون عليها، محاضرة كلش مهمة. إن شاء الله فهمنا المحاضرة أكثر وأكثر بهذا الشرح المبسط، وإن شاء الله محاضرة بسيطة. شكرا جزيلا. أشوفكم في الأيام القادمة، وعطلة سعيدة، ونتمنى من الجميع دوام الصحة والعافية.